مرحبا جميعا، أنا الدكتور ركان حداد، مستشار الأمراض الصدرية واضطرابات النوم. كثير من المرضى بيراجعونا على العيادة بيشكوا من السعال طبعا، هل كل سعال بحاجة إنه نبدأ نعمل فحوصات ونقلق منه؟ السعال يصنف إلى 3 أصناف: سعال حاد اللي هو أقل من 3 أسابيع، واللي من أهم أسبابه الالتهابات الموجودة، سواء التهابات القصبات الهوائية أو المجال التنفسية العلوية. السعال إذا زاد عن 3 أسابيع بصير نحن بنسميه سب أكيوت، فوق 8 أسابيع بنسميه سعال مزمن كرونيك. إذا دام السعال أكثر من 3 أسابيع يفضل دائما أنك تراجع طبيب الصدرية لإجراء فحوصات متقدمة واستثناء الأمراض اللي يمكن تكون بحاجة لعلاجات لفترات طويلة. دمتم دائما بصحة.